عليكم الخوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بزاف الناس سولوني، كيقول لك اخويا ورينا كيفاش كتسمر cache-rideau من الاول حتى الاخر. خويا انا غنوريك كيفاش تسمر cache-rideau من الاول حتى الاخر، بقى معنا في هذا الفيديو وغنوريك اخويا كاع كيفاش تسمر cache-rideau ولا بغيت دير معاه كاع واحد الديكور، كاع دير معاه واحد الزواقه. انا هذه درت فيها 40. علاش درت فيها 40؟ عندي انا هذا القوس هذه، انا عندي هذا القوس، بندير هذا القوس هذا وفين هو درت فيها الطرابيسه 40. هو بقى معنا غتشوفنا كيفاش غنديرو. كتقطع الطرابيسه اخويا ديالك وكتجيب واحد جوج طرابيسات صغار كتزدي بهم هادي، كتزدي بهم هادي. انا دابا ما عنديش الكرانز، الا كانوا عندك الكرانز كدير الطرابيسات هنا كتصاوب فيهم الكرانز ديالك. انا دابا ما عنديش الكرانز هنا، ما غاديش ندير كرانز هنا، كان عندي انا cache-rideau simple. بعد ما كتسمر الطرابيسات ديالك بحال هكا اللي واقفين، كتجيب شي chiffon ولا plancha ولا كل واحد اش كيدير. انا كندير هاد الشيفرون كيخلي ليا.